ولا تتميز أي لغة أخرى بهذه الميزة الفذة الفريدة. وهناك مزايا أخرى، ولكن موضوعنا هو ما حقيقة الصراع بين العامية والفصحى في العالم العربي، وما هو المصطلح الذي استخدمه هذا الخبير. سنتطرق إليه بعد المقدمة. هذه محاور ومنطلقات وأهداف هذه المحاضرة. ففي هذه الصفحة أنا لخصت كل ما سأتوصل إليه في النهاية. الأول ازدواجية اللغة، هذه هي المصطلح أو الازدواجية اللغوية، وبالإنجليزية دايغلوسيا، وستتكرر هذه الكلمة أثناء المحاضرة، فالتي استخدمها بقوة وبشكل أكاديمي بحت لدرجة أنه أصبح مصطلحا شائعا من الخمسينيات في القرن العشرين. فالازدواجية اللغوية أساسا هي ظاهرة طبيعية اجتماعية وتوجد بشكل أو آخر في كل أو جل لغات العالم. فبالنسبة للغة العربية مثلا في الجاهلية كانت هناك لهجات القبائل كانت تسمى لغات العرب، ولكن أفصحها كانت لهجة قريش، والتي يسميها ابن خلدون اللسان المضري، وبه نزل القرآن الكريم وأطلق عليه وصف لسان عربي مبين. وهذا ورد في مقدمة ابن خلدون في فصل في أن لغة أهل الحضر والأمصار لغة قائمة بنفسها مخالفة للغة مضر. المحور الثاني هو أن الصراع الحالي بين العاميات والعربية الفصحى ليس ظاهرة الازدواجية اللغوية الطبيعية التي أشرت إليها في المحور الأول، بل هو صراع مسيس من السياسة politicized، وبذرت بذوره الأولى خلال القرن التاسع عشر على يد الاستعمار الإنجليزي والفرنسي في مشرق العالم العربي ومغربه، ثم ترسخت جذوره على أيدي الشيوعيين لاحقا. ثالثا، أدى هذا الصراع المفتعل والمدسوس والمسيس إلى إقصاء العربية الفصحى من الحياة اليومية وتخريب تعليمها، وذلك بسبب تهاون عدد متزايد من المثقفين العرب منذ قرن ونيف باستعمال العاميات على حساب الفصحى في المحادثة اليومية وفي برامج الإعلام والحوار الرسمي والتعليم، لدرجة إصدار صحف ومجلات مستقلة بالعامية وإطلاق برامج إذاعية وتلفزيونية بالعامية، مما جعل العربية الفصحى لغة أجنبية أو شبه أجنبية بين أهلها وفي عقر دارها، بل هي باتت تعامل كما يقول المثل معاملة الأيتام على مأدبة اللئام. رابعا، أثبتت تجارب دول معاصرة عديدة أن التنمية البشرية لا تتحقق إلا باللغة الأم أو اللغة الوطنية الرسمية، ولذا لا بد لدول العالم العربي وشعوبها من تكريس وتوظيف كل الوسائل والإمكانات المتاحة لأجل النهوض بمستوى العامية إلى مستوى الفصحى وليس العكس، وليكن شعارهم نحو تفصيح العامية وليس تعميم الفصحى، أي نحو جعل العامية قريبة من الفصحى وليس التدهور بالفصحى إلى مستوى العامية. خامسا وأخيرا، هذا توضيح، لا أقصد بالعربية الفصحى لغة المقامات الحريرية أو لغة المعلقات السبع أو كلام المتقاعرين المتفيهقين من الوعاظ والخطباء، بل أقصد بها لغة سلسة واضحة تتفق وبناء الجملة العربية السليمة ولا تخالف المعروف من قواعدها، ويسميها بعض الخبراء المعاصرين العربية الوسطى middle language أو العربية الفصحى المعاصرة modern standard Arabic، أو البعض يقول العربية المعيارية الكلاسيكية classical standard Arabic، والتي تقوم أساساً على أصول الفصحى في كل مستوياتها الصوتية والصرفية والنحوية والدلالية والتركيبية.
وذلك فيما يتعلق بالتلفظ والخطاب، بحيث تميل العربية المعاصرة إلى إسكان أواخر الكلمة عند الوقف بدلا من الإعراب عن حركاتها وإشباع حركاتها. أي مثلا لا يقولون جاء زيد وأكل طعاما، بل يقولون جاء زيد وأكل طعام، لا بأس، وهذا أمر هين ومقبول، فقد أجاز ذلك الأشموني من النحاة القدامى، كما ذكر ابن خلدون في مقدمته أن فقدان الإعراب أو فقدان الإعراب أو بعضه ليس بضائر للغة العرب ما دامت تبين عن مقاصدها وتؤدي الغرض منها. فهذه هي الخلاصة والأهداف التي أريد أن أحققها من خلال حديثي معكم. والأخ زبير، إذا رأيت أني تجاوزت الوقت يمكنك أن تقاطعني دون تحرج. طيب؟ إن شاء الله. نعم، لأن الحديث ذو شجون وأنا لا أعرف، لا أدري أثناء الحديث مثلا قد لا أقدر أني قد مضى ساعة أو أكثر، فقاطعني أن الوقت انتهى أو على وشك الانتهاء، قد ندخل في نقاش مثلا في أسئلة وأجوبة إذا كانت. طيب؟ إن شاء الله. إن شاء الله. والآن بعد بعد عرض هذه المحاور الأساسية والأهداف المنشودة، أريد أن نرتاح قليلا أو نستمتع بإلقاء نظرة سريعة، وهو استمتاع فيه نوع من المرارة أيضا، من خلال رسوم كاريكاتورية، وحاول تصوير واقع مشهد الصراع اللغوي بين العاميات والفصحى في دول العالم العربي اليوم. أنا فقط أضفت إلى هذه الصورة، انتقيت هذه الرسوم الكاريكاتورية من الجرائد والمجلات العربية وأضفت إليها عناوين هادفة من عندي. انظروا، هذه لغتنا العربية، وأعتقد الرسام هو شريف عرفة في جريدة الاتحاد الإماراتية. وفيه انظروا هناك الكاريكاتور على اليمين واليسار، أنه لا تنتهي المربعات أو هذه العبارات التي كتبها. هناك شخص يقول: ما فيك حيلة طيب الريال، مروا علي الملس الحين في الله. حتى أنا لا أستطيع أن أنطق بها كما قد ينطق بها أهلها، فقد تكون هذه لهجة سورية وعامية في بعض المناطق، في بعض القبائل، أو في العراق أو بغداد. وكذلك انظروا الخانة الثانية، كل هذه قد تكون فيها بعض مفردات من أصلها مثل الحوار هنا وطقطق السلام عليكم الله، ولكن إجمالا البنية أو الهيكل للجملة، البناء الجملة وطريقة نطقها والأصوات هي ليست عربية المقننة والمقاعدة. فهنا أنا قلت أن وضع العالم العربي من حيث تكاثر اللهجات المختلفة وكلها في عالم لوحده، أصبح أن الفتى العربي كما قال المتنبي عندما زار فارس: ولكن الفتى العربي فيها غريب الوجه واليد واللسان. وفيه وقال عن سليمان أنه في هذه المنطقة لو مر سليمان لاحتاج إلى ترجمان أو ترجمان الذي كان يعلم منطق الطير والنمل وما إلى ذلك والبهائم. فلذلك قلت وضع اللغة العربية في البلدان العربية اليوم، ولعلي لا أبالغ إذا قلت إنه لو مر بها اليوم سليمان بن داود الذي علم منطق الطير والنمل لربما احتاج إلى ترجمان. الرسم الثاني: Can you speak Arabic لو سمحت. وهذا انظروا، هذا كان بمناسبة يوم اللغة العربية، وأعتقد في جريدة ما قديمة جدا، لم أكتب للأسف التاريخ، وفيه سيدة عربية تتكلم تخاطب سيدة أخرى اسمها شبانة: شفت الدوغ يا شبانة يا حبيبي، تشير إلى الكلب. وتشكو تحت، هي تشكو أنه ما يوجد أحد حولنا يتكلم العربية، أصبحت الإنجليزية هي الطاغية. فهي كأنها تزعم
بهذه العبارات العامية أنها تتكلم العربية. يلا يا كوكو يا حبيبي، دي لطنطك أم الخير بيج وكيس. هذا معظم الشباب وكذلك الشيوخ في البيوت وفي الشوارع وفي الأسواق، في المراكز التجارية، في الأماكن العامة، حتى في الدوائر الرسمية يخلطون بين العربية والمفردات الأجنبية والعامية خلطا عجيبا يجعل اللغة العربية الفصحى أو الناطقة بالفصحى غريبا. وهذا رسام جريء جعل العنوان لرسمه ليلة مقتل اللغة العربية، وهي عبارات شبيهة كالرسم السابق، فيها خلط بين العامية والإنجليزية، وبالكاد بصعوبة بالغة تجد كلمة فصيحة مثل قال، يعني، وقادرين، أو المصطلحات الأجنبية. وهنا أيضا من سخرية الرسام أنه يجعل إحدى السيدتين تقول يمنع المصطلح، إنها تفط في وسط الحوار، لازم يمنع المصطلحات الأجنبية من استخدام. وهذا أغرب شيء جمعت لكم. هناك الشباب اجتمعوا في مكان ما، أعتقد العربي ما شاورما بس، في محل شاورما، في كافيتيريا أو في محل في مطعم، وبدأ أحد الشباب يتكلم الإنجليزية: هاي جايز هاو ار يو وات از اب أتوا. فالثاني يرد عليه: نو أسمع ولا شايف في أحد أجنبي واقف معنا. وهناك شجار بينهم وضرب على أساس أن أحدا تكلم الإنجليزية، ولكن هو بدوره يتكلم الإنجليزية، يخلط لغته بالإنجليزية والعامية. ولا أجد في هذه سوى أسمع وفي حاء وعربي وخلص أو خلص وغبي وبلد بلد، كلمات عديدة ولكن في صياغة أو تركيب لغوي غريب جدا عن اللغة العربية الأصيلة. هذا ربما آخر الرسم، وعنونته: وتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. وهذا عن جنوب السودان عندما استقل وانفصل عن الشمال، فهو هذا منطقة دارفور، اختاروا اللغة الإنجليزية كلغة رسمية بدلا من العربية. فالرسام جعل هذا الرسم وعنونه: استبدال العربية بالإنجليزية. أنا اخترت هذا لأقول أنه ربما لم يتعمد، وهو بكل وعيه عنون هذا، ولكن حتى في هذا خطأ لغوي. المفروض أن يقول هو استبدال الإنجليزية بالعربية، مثل ما جاء في القرآن الكريم في معرض الحديث عن المن والسلوى ومطالبة بني إسرائيل بالقثاء والفوم وهذا، فقال الله تعالى: تستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. الباء تدخل على المبدل منه، على الشيء الذي كان موجودا. استبدال العربية معناه كأنهم اختاروا العربية بدلا من الإنجليزية، بينما الرسام يريد أن يقول اختاروا الإنجليزية بدلا من العربية. والعنوان الصحيح يجب أن يكون استبدال الإنجليزية بالعربية، لأن العربية أصلا كانت اللغة العربية لكل السودان. طيب، إذن من خلال هذه الرسوم الكاريكاتورية اتضحت لكم الصورة الواقعية والمشهد الحقيقي. هذا ضيق الوقت وكذلك ضيق مساحة العرض التقديمي لا يسمح بجمع كل هذا. الوضع قد يكون أسوأ من هذا. أنت تجلس في اجتماع وهناك مدير مثلا في بعض الشركات وهو أصله عربي، وأمامه ناس، فهو إما يتكلم إنجليزية 100%، أو إذا بدأ يتكلم ففي جملة مكونة من 3 كلمات، كلمتان إنجليزيتان أو عاميتان وكلمة واحدة عربية. فأنا أسميها أمامنا مشهد صراع لغوي هو أشبه بالمثل العربي القائل: شر البلية ما يضحك. فالحقيقة أن الصراع اللغوي الدائر الآن في العالم العربي، والذي بدت بواكيره الأولى منذ أواخر القرن 19،
ليس هو الاختلاف الطبيعي بين مستويين من اللغة، أحدهما مستوى الفصحى والآخر مستوى العامية، كما أشرت إلى مقولة ابن خلدون. وأيضا سأتطرق إلى أقوال أخرى لخبراء اللسانيات وأيضا أدباء عرب من القدامى والمحدثين. ولكن الصراع الذي يدور حاليا هو بين الفصحى وعشرات الآميات، وهي الممزوجة أو الملوثة إذا جاز التعبير برطانات أجنبية، والمزاحمة للفصحى بشكل عنيف. والظاهرة الماثلة أمامنا حاليا هي ليست ازدواجية لسانية أو ثنائية أو ثلاثية أو رباعية لسانية، بل أنا أسميها فوضى لسانية، linguistic chaos، لأن الثنائية اللغوية أو الثلاثية اللغوية لا تضر. هذه الظاهرة موجودة عندنا في الهند، مثلا في الهند في كيرالا أنتم تتكلمون اللغة الماليبارية وتدرسونها، وبالإضافة إلى ذلك تدرسون اللغة الإنجليزية، وأيضا تدرسون اللغة الهندية بصفتها اللغة الرسمية للدولة، ويضاف إليها لدى المسلمين اللغة العربية أو الأردو مثل ما عندنا أو الفارسية. فهناك ظواهر ثنائية اللغة أو ثلاثية اللغة أو رباعية اللغة طبيعية، ولكن الذي نتحدث عنه الظاهرة هذه الصراع اللغوي بين العاميات والفصحى هي غير هذه الظاهرة الطبيعية. وللاطلاع على دقائق وعوامل ومخاطر وجذور وبذور هذه الظاهرة المرضية التي تهدد بالتراث العربي الأصيل وبتراث الإسلام كله بالقرآن الكريم. فمن يريد أن يطلع على دراسات معمقة وبحوث متخصصة، هذه بعض الكتب جماعة اخترتها لكم. هناك عشرات الدراسات والكتب بل مئات، فمنها مثلا كتاب اللغة والهوية في الوطن العربي، هذه مجموعة مؤلفين هم تحدثوا عن إشكاليات تاريخية وثقافية وسياسية لهذه المسألة بالقضية اللغوية. وكذلك هناك اللغة العربية المعاصرة في دول الخليج العربي وقضية الهوية، وهذا الكتاب قضية التحول إلى الفصحى في العالم العربي الحديث. الدكتور نهاد الموسى خبير لغوي اقترح طريقة التحول بالعامية أو تحويل العامية إلى فصحى على التدريج. وهناك دراسة لدكتور شوقي ضيف كيف أن العاميات حرفت قواعد تحريفات العامية للفصحى في القواعد والبنيات والحروف والحركات. وهذه الدراسة العربية هذه اللغة الشريفة للدكتور رمزي بعلبكي، وأعتقد هو نال على هذا الكتاب جائزة الملك فيصل لخدمة اللغة العربية، فيمكنكم الاطلاع عليها لمزيد من التفاصيل. مرة أخرى الآن ثم أشير إلى بعض جوانب طبيعية الظاهرة، أنه لا يمكن أصلا القضاء على العامية، ولا أريدها ولا يريد أحد. لو كان المقصود هو القضاء على العاميات أو اللهجات المختلفة عن الفصحى لكان القرآن قد قضى عليها، فما لم يقضى عليها معنى ذلك أن هذا الشيء طبيعي ومطلوب، ولا يزالون مختلفين، هذا الاختلاف طبيعي. ولكن المشكلة فقط عندما تصبح كما أسلفت اللهجات العامية مزاحمة للفصحى لدرجة أن تصبح الفصحى هي تعتبر إما متعذرة أو صعبة أو مهمشة أو أجنبي وشبه أجنبية كما هو الحال الآن. والظاهرة قديمة ومتجددة لدرجة أن هذا اقتباس من لسان العرب، مقدمة لسان العرب لابن منظور، وهو توفي سنة 711 هجرية، قبل 800 عام أو أكثر، 800 عام تقريبا. فهو في معجمه الموسوع لسان العرب يذكر سبب تأليف لسان العرب فيقول: وذلك لما رأيت قد غلب في هذا الأوان من اختلاف الألسنة والألوان حتى لقد أصبح اللحن في الكلام يعد لحنا مردودا، وصار مردودا يقصد به متكررا،
ليس بمعنى مرفوضا، أن اللحن أصبح مردودا يتكرر ولا ينتبه إليه أحد، وصار النطق بالعربية من المعايب معدودا، يصبح النطق بالفصحى يعتبر ما عيبا من العيوب. هذا هو الوضع الآن، وهو يتحدث قبل 800 عام أيضا. فمعنى ذلك أنها ظاهرة لغوية قديمة ومتجددة على مر العصور. وتنافس الناس في تصانيف الترجمانات في اللغة الأعجمية، وتفاصحوا في غير اللغة العربية مثل ما يتفاصحون الآن بالفرنسية والإنجليزية وغيرها. فجمعت هذا الكتاب في زمن أهله بغير لغته يفخرون كما يفخرون اليوم باللغة الإنجليزية، وصنعته كما صنع نوح الفلك وقومه منه يسخرون. انظروا هذا الكلام البليغ والمصور لواقع مضى عليه 800 عام، مع ذلك هو يبدو كأنه يتحدث عن وضع العالم العربي اليوم. وكذلك وهذا رأي آخر مختلف قليلا للأستاذ السيد أحمد الهاشمي، ومعروف بكتابه جواهر الأدب العربي، جواهر الأدب في اللغة والثقافة. ففيه يتحدث عن اللغة المحادثة فقط، أي لغة الكتابة والخطابة كانت أصلا فصيحة طوال العصور الإسلامية الزاهرة أو الذهبية، ولكن هو يذكر تحديدا في لغة التخاطب أن بين الخاصة من العرب في أواخر العصر الماضي كانت العربية الفصيحة الخالية من اللحن، إلا من آحاد عيروا به، أي إذا لحنوا أو استخدموا العامية أو لم يراعوا القواعد في الكلام، فكان يصبح ذلك الخطأ واللحن عارا عليهم، ويذكرون بأنه قال كذا كذا. وأن اللغة العامة والسوق من العرب المختلطين بالعجم هي العربية المشوبة بشيء من اللحن، ولغة المتعربين من العجم تقل عن هذه في الفصاحة وتزيد عليها في اللحن بمراتب مختلفة. فلما تم امتزاج العرب بالعجم عصر الدولة العباسية، تكونت بين العامة في البلاد التي تكثر فيها جمهرة العرب لغات تخاطب علمية، إلا بين أهل جزيرة العرب، فلم يزل تخاطبهم باللسان العربي الفصيح إلى أواسط القرن الرابع. وبقيت لغات التخاطب في البلاد التي تقل فيها جاليتهم هي اللغات الوطنية الأعجمية، ممزوجة ببعض الألفاظ العربية التي أدخلها عليها الإسلام، فيقصد بها الأتراك والفرس والهنود ودول آسيا الوسطى، وهذا التي هي في روسيا الاتحادية حاليا. وخاف الخلفاء والخاصة من هول تغلب العامية على الفصيحة، فستغلق على المسلمين فهم الكتاب والسنة وهما كل الدين، فحرضوا العلماء على تدوين اللغة والإكثار من العناية بضبط النحو وفنون البلاغة، ولكن ذلك كله لم يوقف تيار العامية الزاخر، واستمر في طغيانه إلى أن غلب في النصف الأخير من عصر هذه الدولة على جميع لغات التخاطب، حتى لغة الخلفاء وعلماء العربية أنفسهم، وأصبح لكل بلاد عربية لغة تخاطب عامية خاصة بها، ولكن لم تصبح العامية لغة علم وأدب، كما وأن ذلك لم يكن طويل الأمد. وفي القرن العشرين في عام 1927 كتب الأستاذ العقاد صاحب العبقريات المعروفة: إن في كل أمة لغة كتابة ولغة حديث، وفي كل أمة لهجة تهذيب ولهجة ابتذال، وفي كل أمة كلام له قواعد وأصول، وكلام لا قواعد له ولا أصول، وسيظل الحال على هذا ما بقيت لغة وما بقي ناس يتمايزون في المدارك والأذواق. وفي الأربعينيات من القرن الماضي كتب الدكتور علي عبد الواحد وافي، هو كل هؤلاء وهذه الإحالات أو هذه الاقتباسات كلها لتأكيد طبيعية الظاهرة الازدواجية، ظاهرة ازدواجية لغوية في حدود معينة.
فاختلاف لغة الكتابة عن لغة التخاطب ليس إذن أمرا شاذا حتى نلتمس له علاجا، بل هو السنة الطبيعية في اللغات، ولن تجد لسنة الله تبديلا. إذن لذلك لم أذكر أن هدفنا هو القضاء على العامية، لا، بل حصر العامية في إطار معين في الكلام العامي، في كلام مثلا بين شخصين، وليس في مجال رسمي، في الإعلام والتعليم وفي الاقتصاد وفي المراسلات الرسمية، في الخطابات الرسمية، في التدريس، في الصفوف الدراسية، ومن قنوات إعلامية لا بد من الالتزام بالفصحى. وهذا مرة أخرى أتيت إلى مفهوم الازدواجية اللغوية الذي يسمى بالإنجليزية دايغلوسيا، وتاريخه يقال إن اللغوي الألماني كارل كرمباخر هو كان أول شخص تحدث في العصر الحديث عن ظاهرة الازدواجية اللغوية، وذلك عام 1902. ولكن خبير اللسانيات الفرنسي ويليام مارس هو الذي وضع بالفرنسية عام 1930 المصطلح هذا المحدد بهذه الصيغة، الازدواجية اللسانية، وعرفه بأنه الصراع بين لغة أدبية مكتوبة وأخرى عامية شائعة. ثم جاء شارل فرغسون وتحدث عن الازدواجية اللغوية في دراسته الذي أشرت إليه سابقا في البداية، وكان ذلك في منتصف الخمسينيات من منتصف القرن العشرين. وهذه الدراسة كان لها أهمية كبيرة وتبنتها كثير من الجامعات، وعليها دراسات عديدة تجدونها لو بحثتم في الإنترنت. البعض يفرق بين العامية والفصحى، يسمي العامية الفصحى كما أسلفت العربية المعيارية الحديثة، أي Modern Classical Arabic أو Standard Modern Classical Standard Arabic، وهي بوجه عام لغة الإعلام العربي، والتي تختلف عن اللغة العربية المحكية. أستخدم كلمة أخرى الآن للعامية. البعض يفضل أن يسميها اللغة المحكية أو الشفهية، أنها تكتسب بالحكاية بالحكاية والمحاكاة، أو بالحكي والمحاكاة، أن الطفل يستمع إلى أمه وإلى أهل بيته ويحاكيهم، وهكذا يكتسب هذه اللهجة أو هذه اللغة، فتسمى هذه اللهجات المحكية أو اللغة المحكية صوتيا وبنيويا. ولكن الفرق بين المستويين تكاد تشكل فجوة هائلة بين المستويين اللغويين، بحيث يتعذر على الغالبية العظمى من أبناء وبنات العرب اليوم فهم واستيعاب ما يقال وما يكتب بالعربية الفصحى أو استخدامها بشكل سليم. حتى البعض قد يتكلم معك لدقائق بالعربية الفصحى وبصعوبة، ولكن إذا طلب مثلا يكتبها فيأتي بالأخطاء بالجملة، سواء في الإملاء أو في التعبير أو في تركيب الجمل. ولقد تفاقمت خطورة هذا الصراع والانفصال بين مستوى اللغة العربية الفصحى والعامية مع الانتشار الواسع لوسائل التواصل الاجتماعي وقنوات الإعلام الرقمي، إذ تفشت اللهجات العامية المحكية فيها بشكل عشوائي غير مضبوط لتدخل المحتوى العربي عبر الإنترنت. ومعظم العاملين في قطاع المحتوى العربي هم الشباب غير المتقنين، الشباب العرب غير متقنين للغة الفصحى، فيميلون إلى تحويل اللهجات العامية إلى لغة عربية معتمدة، قد يكتبونها بالحرف العربي أو يحولونها إلى الحرف اللاتيني ويسمونها عربطيني أو عربتيزي، عربي إنجليزي. وهذا هنا الطامة الكبرى. وهذه الصورة توضح نسبة استخدام اللغة العربية على الإنترنت. هي تعتبر اللغة الرابعة على مستوى العالم الأكثر استخداما عبر الإنترنت، ولكن هذه النسبة نسبية بالمقارنة مع دول أخرى. بينما المحتوى العربي الإجمالي في الوايكيبيديا مثلا، في موسوعة وايكيبيديا، هي 1%،
والمحتوى العربي الإجمالي الموجود على جوجل في محرك جوجل هو 2%. و7% نسبة المستخدمين العرب لمحرك البحث جوجل عالميا. و3% نسبة انتشار المحتوى الرقمي باللغة العربية على الشبكة المعلوماتية. فالبون شاسع. مع ذلك اللغة العربية تعتبر الرابعة على مستوى العالم في استخدامها على الإنترنت. هذه لمحة تاريخية سريعة. أنا قلت في البداية أن هذا الصراع بذرت بذوره وبدت بواكيره في منتصف القرن، في أواخر القرن ال19. وأول شخص يذكر في هذا السياق هو المستشرق الألماني ويلهلم سبيتا، وكان مديرا لدار الكتب المصرية في القرن ال19، وحاول وضع قواعد للعامية المصرية بحجة، انظروا، حجة أن الفصحى دخيلة جاءت مع الفتح الإسلامي، فأصدر كتابا في عام 1880 بعنوان قواعد اللغة العربية العامية في مصر. تابعه المستشرق الفرنسي لويس ماسينيون، وهو من أشد الدعاة إلى إحياء اللهجات المحلية أو المحكية وإحلالها محل الفصحى، بل وطالب بالتخلي عن الحرف العربي واستبدال الحرف اللاتيني به. ومن شيعته فيلوث الأستاذ في كامبريدج وكالكوتا للغات الشرقية في الهند في نفس القرن ال19. فقد ألف هو وزميله بول كتابا أسمياه المقتضف في عربية مصر. ثم جاء دلمور القاضي الإنجليزي وعاش في مصر، وألف عام 1902 كتاب لغة القاهرة، ووضع فيه قواعد اقترح اتخاذها لغة للعلم والأدب، ونادى بكتابتها بالحروف اللاتينية. وجدد المطالبة نفسها لاحقا عبد العزيز فهمي عضو المجمع العربي المجمع العلمي المصري، إذ تقدم في عام 1943 باقتراح لاستبدال الحروف اللاتينية بالحروف العربية. ثم جاء المستشرق الألماني كارل فولرس وقام بوضع اللهجة العربية الحديثة. المستشرق الإنجليزي سلمون بلموز الذي أصدر كتابه العربية المحلية في مصر أوائل القرن ال20. وأخبث شخص هو المهندس البريطاني ويليام ويلكوكس، نشر مقالا بعنوان لما لم توجد قوة الاختراع لدى المصريين إلى الآن، وأكد أن السبب وراء ذلك التخلف العلمي والإبداعي هو تشبثهم باللغة العربية الفصحى. ومن المفارقات العجيبة أنه كان يتولى تحرير مجلة الأزهر عام 1883 ونشر هذا المقال فيها. هذا كان أصلا خطابا له ألقاه في نادي الأزبكية بالقاهرة، ووجد صدى لكلامه فتابعه من الكتاب العرب المعاصرين له، منهم سلام موسى الكاتب المصري الذي أيد مزاعم ويلكوكس السخيفة بمنتهى الحماسة بل الشراسة والتعجرف، فقال إن اللغة العربية لغة بدوية وأنها لغة رجعية متخلفة، وتنكر لكل منجزات الحضارة العربية والإسلامية. وجاء بعده أمين الخولي وصديقه محمد العلاني الذي كتب في تقديم كتاب فن القول للخولي يقول: ليس لهذه الأدواء القومية، هو ذكر في المقدمة الأمراض والأدواء والعلل التي تعانيها الشعوب العربية وخاصة الأمة المصرية، فيقول بعد ذكر هذه العلل والأدواء: ليس لهذه الأدواء القومية التي تمتص من مصر حيويتها من علة إلا هذه اللغة المتآكلة التي لا تساير مطالب الجماعة الناهضة. يتهم اللغة العربية. نعم. أظن أن نختتم في 5 دقائق ثم ننتقل إلى دور التساؤلات والإشكالات إن شاء الله. جميل جميل جدا. فهذه هي خلفية تاريخية من القرن ال19 إلى القرن ال20، حيث بعد كل هذه الدعوات لإلغاء الفصحى وإحلال العامية محلها، هناك من تصدى وانبرى لها من كبار الأدباء طبعا، منهم حافظ إبراهيم
صاحب القصيدة المعروفة: أنا البحر في أحشائه الدر كامن، ومصطفى الرافعي صادق الرافعي، ومحمود تيمور، وإيليا أبو ماضي، وخليل اليازجي، وطه حسين، ونجيب محفوظ، والعقاد، والمجامع العربية. منهم أنا أنقل كلام، أقرأ كلام طه حسين مثلا، هو يقول: أنا لن أؤمن ولن أستطيع أن أؤمن بأن للغة العامية من الخصائص والمميزات ما يجعلها خليقة بأن تسمى لغة، وإنما رأيتها وسأراها دائما لهجة من اللهجات قد أدركها الفساد في كثير من أوضاعها وأشكالها. وأما الأديب العالمي الحائز على جائزة نوبل نجيب محفوظ فقد واظب على استخدام العربية الفصحى في كل روايته، وقد تعرض بسببه لانتقادات حادة، ولكنه أصر على التمسك بالفصحى والدفاع المستميت عنها، قائلا: إن دور الأديب هو الارتقاء بالعامية وتطوير الفصحى لتتقارب اللغتان، وإن اللغة العامية من جملة الأمراض التي أصابت مجتمعنا مثل الجهل والفقر والمرض، والعامية مرض أساسه عدم الدراسة، يقصد الأمية، بسبب عدم انتشار الدراسة في البلاد العربية. وهذا ما قلت أن السبب هو هذا الجهل وليس صعوبة اللغة. هل من معتبر؟ نحن هنا نجد أدباء بعض من الأصول العربية يسخرون من الفصحى ويطالبون بفرض العاميات واللهجات المحلية، وبالعكس هذا الكلام الأخير في لإنهاء المحاضرة، أنه عندما نجحت الثورة الفرنسية في القرن الثامن عشر، في نهاية القرن الثامن عشر، فصدر بيان مجلس الثورة الفرنسية، وفيها قالوا: أيها المواطنون، ليدفع كل منكم تسابق مقدس للقضاء على اللهجات في جميع أقطار فرنسا، لأن تلك اللهجات رواسب من بقايا عهود الإقطاع والاستعباد. ويقول الراهب الفرنسي غريغوار: إن مبدأ المساواة الذي أقرته الثورة الفرنسية يقضي بفتح أبواب التوظف أمام جميع المواطنين، ولكن تسليم زمام الإدارة إلى أشخاص لا يحسنون اللغة القومية يؤدي إلى محاذير كبيرة، وأما ترك هؤلاء خارج ميادين الحكم والإدارة فيخالف مبدأ المساواة. فيترتب على الثورة والحالة هذه أن تعالج هذه المشكلة معالجة جذرية، وذلك بمحاربة اللهجات المحلية ونشر اللغة الفرنسية الفصيحة بين جميع المواطنين. وهذا ما أطالب أنا منذ ربع قرن وأكثر كل المثقفين العرب ومسؤول صناع القرار في العالم العربي بأن يتبنوا مثل هذا القرار ويسنوا مثل هذه التشريعات والقوانين. طيب، أنا أقف هنا والكلام سيستمر. إذا كانت بعض الأسئلة تقتضي العرض فربما أرجع إلى هذا العرض من عندي وأوضح لكم هذا. فأنهي المشاركة الآن إذن، وأترك المجال لكم لطرح الأسئلة والأجوبة. لدي سؤال واحد. تفضل. بما أنك غير عربي، هل تظن أن تعلم اللغة العامية واجب على بالنسبة لنا أي غير العربيين؟ وهل تسبب اللغة العامية تأخير اللغة الفصحى؟ هل تظن كذلك؟ عفوا، لما سمع الجزء الأخير من السؤال. هل تسبب اللغة العامية لتدهور اللغة الفصحى؟ وبالفعل ليس فقط نحن غير العرب، اللغة العامية الفصحى من واقع خبرتي هي أكبر عائق وحاجز دون تعلم الأطفال اللغة العربية الفصحى. هم متعودون على هذه اللهجة، لا بأس بها، كما نحن متعودون بلغة الأردو مثلا. هناك لهجة عامية، أمي تتكلم بلهجة وجدتي كانت تتكلم بلهجة، هي كانت من أوتار براديش، وأنتم من ماليبار ومن جنوب الهند عندما يتكلمون الأردو فيها لكنة وفيها بعض الركاكة وعدم الدقة، وهذا شيء طبيعي مقبول. ولكن هذا أبدا لا يحول دون
احترام الفصحى ودون الاهتمام بها وبإتقان قواعدها. فالمثقف عندنا مثلا، المثقف الناطق بالأردو لا يعتبر مثقفا إذا تكلم لغة الشارع وهو يلقي كلمة مثلا أمام الجمهور. هنا الوضع بالعكس، هنا الوضع للأسف المعلمون داخل الصف يتكلمون العامية إلا إذا فرض عليهم فرضا كما كنت أنا أفرض عليهم، وفيما بينهم يتكلمون العاميات، فيستمع إليهم التلاميذ الطلبة وآخرون في الشارع. هذه هي المشكلة كما للعرب ولغير العرب. فأنت إذا تعلمت، أنا لم أتعلم مثلا في دار العلوم ندوة العلماء في الثمانينيات، كان معلم مصري واحد من الأزهر، كان موفدا من الأزهر، ودرسنا حوالي شهر أو شهرين، أو ربما درس فترة أطول، ولكن أنا استأذنته بأن أغادر درسه، لم أكن أفهم منه شيئا ولم أكن أريد أن أفهم أصلا. وكان يبدأ الدرس وكان يدرس البلاغة الواضحة، فيبدأ بالعبارة يقرأها كأنك شمس والملوك كواكب إذا طلعت لم يبدو منها إيه ويخلطها بالعامية، ويبدأ بالشرح باللهجة المصرية وقلما يفهمه أحد. فقياسا على ذلك وأيضا من واقع خبرتي والمباشرة الآن منذ ربع قرن وأنا في عالم عربي، ودرست تقريبا كل الجنسيات العربية، طلاب من الجنسيات العربية وغير العربية. فهذه إشكالية أو مشكلة كبيرة، وجميع المهتمين بهذه القضية والغيورين على اللغة العربية والحريصين على تعليم اللغة العربية هم يدركون خطورة هذا ويحاولون جهدهم. المشكلة فقط في الالتزام. هناك ميثاق اللغة العربية صدر، أنا يسعدني أني كنت شريكا في كل هذا الحراك وهذه الاقتراحات ودعمها على كل المستويات والحديث عنها. وصدر هذا العام في أبريل، إذا كنتم تستطيعون رؤية هذا تقرير ضخم يسمى حالة اللغة العربية ومستقبلها. شاركت فيه معظم الدول العربية والخليجية في إعدادها، ومستند ضخم يتحدث عن وضع اللغة العربية وتحدياتها الراهنة. صدر في أبريل 2021 وعمل ضخم. فهناك جهود جبارة لإزالة الحواجز أو لتيسير السبل لتعليم وتعلم اللغة العربية. فهذه المشكلة الآن موجودة بالعالم العربي بشكل أكثر وأصعب وأخطر مما هو عندنا في بلادنا، لأنها في البلدان غير العربية لا توجد مزاحمة للعربية الفصحى. نحن نقدس هذه اللغة ونبدأ بتعلم أبجديتها من خلال القرآن الكريم أصلا، ثم نستمع إليها في خطب الإمام وفي الدروس الدينية. دائما يستشهد بعبارات عربية سواء من الحديث أو الآيات القرآنية أو الشعر العربي أو الحكم العربية، ومعروفة عندنا. ففي الحقيقة تعلم اللغة العربية الفصحى نوعا ما على الأقل في المرحلة الابتدائية أسهل بكثير في غير العالم العربي من في العالم العربي، وبسبب تداخل اللهجات واللغات وصعوبة استيعاب الطالب غير العربي لكلام المعلم العربي سواء من أي دولة عربية، لكل لهجته الخاصة وهو يخلطها بالفصحى داخل الصف، والطالب يتعذر عليه أن يدرك ماذا يقول. هو يدرس مثلا المنصوبات أو المرفوعات من القواعد النحوية وكلامه يلغي كل هذه القواعد لأنه هو يرفع المنصوب ويكسر المنصوب. ولذلك أنا كنت أستوقف بعضهم وأقول يا أخي اكسر عظامي ولا تكسر المنصوب، وهذا الكلام انتشر على القنوات والمنصات أنه ينصب المرفوع. حتى أسمع بعض الخطباء يقولون مثلا اللهم أدم على دولة الإمارات العربية مثلا بعد على وهو حرف جر. نحن نعرف، طالب الصف الثالث الابتدائي العربي عندنا يعرف أن بعد على يكون الاسم مجرورا، ولكن أنا أسمعهم تعودوا على نصب الاسم مهما كان موقعها من الإعراب أو من الجملة.
وأسبوعيا تقريبا أسمع هذا في بعض الخطب من الخطباء على دولة الإمارات وعلى أبوهم. وقال لي قلت لأبوه ولأمه، إنما اللام حرف الجر، ولأبيه ولأمه. فمن هذه الناحية أنا أقول هناك صعوبة بين العامية، تزاحم وتسبب مشاكل في تعلم الفصحى، ولكنها عندنا في العالم غير العربي أقل نسبيا في المرحلة الابتدائية. ولكن في الدراسات العليا طبعا هناك مستويات، في المراحل الجامعية هناك أساتذة هم بالفعل ملتزمون، ومستوى تعليم اللغة العربية بالمرحلة الجامعية أفضل في العالم العربي من غيره. طيب، أي سؤال آخر؟ السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي عبد المجيد. نعم، تفضل عبد المجيد. تسمعني؟ نعم أسمع. تمام. أنا موافق تماما مع أستاذ الذي ركز يعني على تعليم اللغة العربية الفصحى للمتعلمين بشكل عام، ولكن أعتقد يعني في ناس اللي يريدون يتعلمون اللغة العربية ليس من ناحية الدراسة، ولكن بس من ناحية التعامل مع العرب. مثلا أنا أصلا يعني لست بمتخصص اللغة العربية، أنا تخصصي باللغة الإنجليزية، ولكن تعجبني اللغة العربية، ولذلك أنا بس حبيت أحسن لغتي من خلال تعاملي مع الناس العرب. يعني ولما أنا أول مرة أنا رحت إلى بلاد العرب وبدأت أتعامل معهم باللغة الفصحى، أنا واجهت يعني نوع من الخسرية حتى من ناطقين باللغة، لأنهم يعني نادرا يستخدموا اللغة الفصحى في حياتهم اليومية، وأنت تبدو أنك يعني إنسان غريب، أنك إنسان شاذ اللي يتكلمون بأسلوب يعني هم ما متعودون عليه يعني. ولذلك أنا أعتقد الذين يريدون أن يتعلموا اللغة العربية من ناحية الدراسة، من البحث والتعليم والتفقه في الدين، ويعني دراسة والبحث في القرآن والحديث والتاريخ، يمكنه أن يتعلم اللغة الفصحى ويركز فيها. ولكن إذا أحد يريد أن يتعلم اللغة ليس من هذه الناحية يعني مستوى عالية جدا، ولكن من ناحية يعني عادي جدا لتعامل، بس هو يريد يتعامل مع الناس، ما يريد أن يبدو كأنه مثقف ولا متعلم. هل أنت توافق على هذا وجهة النظر أستاذ؟ تمام، شكرا. أحسن. أنا بالفعل أشرت إليه، نحن هنا نركز في التعليم والإعلام والخطاب الرسمي والكلام بين المثقفين. أما هذه الظاهرة هو أصلا لا تحتاج إلى تعلم اللغة العامية، أنت تتعايش معهم، وسائق التاكسي وصاحب البقالة وهناك النادل في المطاعم، الندل، كلهم يكتسبون هذه اللهجات بشكل أو آخر. فهذا الكلام مفروغ منه، أي هذا من باب تحصيل الحاصل أن نعيد ونكرر أن للعامية دور التواصل، وأنها لغة وظيفية، وأنها ونحن لا نريد المستوى العالي. خلاص، هذا كلام مفروغ منه، لا نكرر. هذا أصلا أثبت في البداية، أشرت إلى أن هذه ظاهرة طبيعية، أن يكون لغة الحديث غير ملتزمة 100% بالقواعد. ولكن الأمثلة التي ذكرتها هو كلام الخطباء وكلام المعلمين والكلام الرسمي، وأعطيتك أمثلة للدول. لماذا أنا مصر على هذا؟ أنك لا تستطيع بالعامية أن تدون، تؤلف، أو حتى تفكر تفكيرا منطقيا أو علميا راقيا. هذا شيء مدروس. أنت عندما تفكر وتريد أن تعبر عن أفكارك بلغة علمية في أي مجال كان، فأنت مضطر لاستخدام مفردات لها أساس لغوي سليم، ولها قواعد، ولها معان محددة. بالعامية لا تراعى هذه القواعد، قد تقدم المفعول والفاعل، وبالواقع بالمشهود أنت تفهم هذه الأشياء. ولكن عندما أنت تكتب لغة في مجال العلم والأدب وما ينمي الذوق ويسمو بالفكر ويغذي الوجدان والمشاعر السامية، هذه الموضوعات لا يمكن تناولها إلا باللغة
الرسمية الفصيحة المقننة. وهذا هو حاصل، والدليل عليه كل التراث العربي الراقي سواء الديني أو غير الديني مدون بأي لغة. والعرب كانوا في أسواق بغداد وفي حتى العهد العباسي. أنا ذكرت ما كتبه السيد الهاشمي من في جواهر الأدب، أنه في العصر العباسي تفشت اللغات العامية في الحديث في البلاط الملكي، ولكن مع ذلك هذا لم يدون. الذي دون في معجم الأدباء وفي ألف ليلة وليلة هذه اللغة الفصيحة، فيها بعض المفردات العامية من باب الاستشهاد، وليس أنها هي أساس الكلام أو التعبير الفصيح لدى الأدباء. الجاحظ كان من أنصار المحادثة مثل ما قلت. الجاحظ ذكر في البيان والتبيين أنه لا كان يحبذ الحديث مع العوام عامة الناس بالعامية، ولكن كل مؤلفات الجاحظ بأفصح اللغة باللغة العربية الفصيحة. وكذلك الإصمعي وآخرون ذكروا مواقف إحراج أو تحرج أمام العامة عندما يلتزم بالفصحى، إما لم يفهم الشخص أو تعانهم بالتفاصح عليهم ولم يؤدي المطلوب لهم لأنه لم يستوعب. فلكل مقام مقال كما يقال. إذا كنت أمام العامة وهناك لا يمكن التفاهم إلا بهذا فبالعامية، ولكن حيث يوجد المثقفون حولك وهم دكتوراه في العربية، ماجستير باللغة العربية، لماذا لا يتكلمون العربية الفصحى كي يستفيد من حولهم من غير المتقنين لها أن يستفيدوا من كلامه، أن يتعلموا. نحن إذا تعلمنا نعطي أمثلة. هذا ذكر مثلا زبير أو أنت عندما تدب، أنت قلت بنفسك لو كان هؤلاء العرب يتكلمون الفصحى أنت لا أتقنت الفصحى، صح أم لا؟ نعم أتقن الفصحى. نعم. أيوة نعم بالضبط. ولكن الصعوبة في فنحن نتحدث عن تفشي هذه اللهجات لدرجة أنها زاحمت الفصحى وهمشتها، أبعدتها عن حياة العمل وعن المشهد الثقافي تقريبا 90%. وهم يستغربون يستهجنون من يتكلم الفصحى ويعتبرون أنه يتفاصح عليهم. حتى أحيانا أنا أسلم على البعض أو أسألهم كيف حالك، فهو يرد علي باستغراب How are you or what do you mean. هو يرد بالإنجليزية كأنه إما أنه لم يفهم أو يظن أن استخدامي الفصحى معناها أني أجنبي غير عربي، وهو يبدأ بالحديث بالعربية بالإنجليزية. لهذه الدرجة أصلا. هل تعتقد يعني الإصرار على استخدام اللغة الفصيحة إلى حد اللي أنت وصفت إياها يعني سيؤدي إلى يعني عدم انسجام مع أهل العرب؟ يعني هل أنت تعتقد هذا؟ شكرا. لن يؤدي إلى عدم الانسجام أبدا، لأن هناك من يقدر على العربية الفصحى ومن يحترمك أيضا إذا التزمت بها. أنا شخصيا التزمت. أنا تعلمت اللغة العربية كتابة وتحدثا. طبعا كان من السهل علي أن أتعلم اللهجات أم لا. أنا أعرف الأردية والإنجليزية والهندية والمرتية وبعض الفارسية أيضا أقرأ وأكتب. لا أتكلمها الفارسية الحديثة، ولكن الكلاسيكية الفارسية الكلاسيكية أعرفها. كل النصوص الراقية الأدبية درسناها، وأستطيع أن أترجم منها إلى العربية بالأردو. فأقول أن المثقفون المعلمون والإعلام الرسمي الظاهرة مختلفة تماما. أنت ترى أفلام بوليوود، أفضل الأفلام بوليوود وأفضل الأغاني البوليوودية في الأفلام هي التي كتبت بلغة فصيحة. نحن نرفضها رفضا، لا نحبذ أن نرددها إلا هذه الأغاني الهابطة في اللغة والمضمون. من يحبها؟ السوقة، الناس في الشارع، العمال، الجهلة، صح أم لا؟ المثقفون يتجنبونها. بالعربية الوضع مقلوب تماما.
الأغاني الفصحى مثلا أم كلثوم المغنية الشهيرة كوكبة الشرق، هي غنت كلام مترجم لمحمد إقبال، قصائد محمد إقبال، هذا شكوى وجواب الشكوى وجواب الشكوى، حديث الروح في الأرواح يسري. فمعروف هذه القصيدة ترجمها أعتقد عبد الله عزام وبعض المصريين معا منظوما. فهي غنت واشتهر في العشرينيات أو الثلاثينيات من القرن الماضي. أنا بحثت عن شريط أم كلثوم لهذا حديث الروح في الأرواح يسري، بهذا العنوان كان الشريط يباع سابقا. أنا قرأت فقط عن هذه القصيدة التي غنتها أم كلثوم، لم أجد في أي محل أشرطة، لم يعرف أحد، بينما الجدار هذا في التسعينيات عندما كانت الأشرطة تستخدم للأغاني، وهذا في السيارات، والمسجل الكل كان يستخدم في البيت لسماع الأغاني. فبحثت عن الأغاني الفصيحة لم أجدها في الأسواق، قال لا يشتريها أحد، قد تجد في المكتبات. فحتى المثقفون من يستمعون إلى الأغاني أو الحوار السيناريو في الأفلام في المسرحيات 90% عاميات، وأدباء قلائل مثل نجيب محفوظ وطه حسين ومحمود تيمور وهؤلاء، بالمقارنة معهم هؤلاء بالعشرات وهم يعدون بالآلاف، يؤلفون الروايات والقصص القصيرة، وهذا بالعاميات باللهجات المحلية المحكية، ولهم حججهم، ولكن بهذا هم يهبطون بمستوى الفصحى إلى العامية وليس العكس. وعندنا الأفلام ارتقت بمستوى العامة إلى الفصحى، لأنه حتى أفلامنا في الهند والمسلسلات التلفزيونية بغض النظر عن محتواها الهابط، أنا لا أتحدث عن مضمونها الثقافي، اتركوه جانبا، فقط اللغة لا أظن أنها متردية متدهورة لدرجة ما وصلت إليها اللغة العربية للأسف الشديد. ومعظم الأفلام بالفصحى والمسلسلات التاريخية هي بالفصحى، والمشاهدون لها قلائل، قد يشاهدونها في رمضان، مسلسلات رمضانية أيضا إذا كانت هناك 3 مسلسلات تاريخية بالفصحى ف20 بالعامية، 20 بالعامية، وهي التي تشاهد أكثر وعليها الإعلانات وهذا. فهذه بالفعل ظاهرة مزعجة، هذه تتضمن مخاطر جسيمة على اللغة العربية، ولا بد أن تعالج، ولا بد أن ينبري لها المثقفون العرب وصناع القرار. وبالفعل هناك اهتمام، كما قلت هناك ميثاق اللغة العربية في كل الدول، هناك مجامع لغة عربية، هناك وزراء التربية والتعليم ووزراء الثقافة والشباب ووزراء الإعلام، كل هؤلاء مهتمين بالقضية، ولكن الطامة الكبرى أنها غير ملتزم بها، كل كلامهم فقط في المناسبات، وهم بأنفسهم إذا نزلوا من على المنبر ينسونها ويتكلمون العامية في نفس المكان مع الصحفيين والإعلاميين. هذا أنا أعترض على هذا. أعطيكم مثال آخر في هذا السياق، وكان في الشريحة موجودة في العرض في قبل 10 سنوات تقريبا. تعرفون أن اللغة العربية هي اللغة السادسة الرسمية لدى الأمم المتحدة، معترف بها دوليا، صح؟ هناك 6 لغات لمداولة معتمدة رسميا لدى الأمم المتحدة للتداول والخطاب. طيب ماذا حصل؟ قبل فترة عقدت إحدى وكالات الأمم المتحدة اجتماعا طارئا، وفي جدول أعمالها إلغاء رسمية اللغة العربية في الأمم المتحدة، وذلك للأسباب الآتية. أولا، إن وفود الدول العربية في الجمعية العامة للأمم المتحدة ومجلس الأمن فيها لا تستخدم اللغة العربية في إلقاء كلماتها ومداخلاتها، حيث يتحدث ممثل المشرق العربي بالإنجليزية، أي مثلا من دول الخليج ومن من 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 العراق ومن سوريا ربما، وأما الجزائر ولبنان ومصر، وهؤلاء يفضلون اللغة الفرنسية.
هؤلاء وفود المغرب العربي والمغرب، كازابلانكا الدار البيضاء، وهناك اللغة الفرنسية. فهم في الأمم المتحدة حيث اللغة العربية معتمدة رسميا يتكلمون اللغة أجنبية. ما هذا؟ أنا أعارض هذا. والسبب الثاني لطلب إلغائها صعوبة إيجاد مترجمين عرب أكفاء للعمل في المنظمة الدولية، وذلك ناتج طبيعي لندرة معاهد الترجمة في الجامعات العربية. لأنك إذا عممت العامية وبررتها وقلت لا هذه هي لغة التواصل وهذه هي اللغة الوظيفية وبهذا يتفاهم الناس فيما بينهم خلاص، ولكن بهذا أنت لا تترجم الكلمات، أنت لا تؤلف مستندات وثائق رسمية، لا تترجم مثلا وثيقة أو الإعلان العالمي لحقوق الإنسان باللغة الآمية. بأي لهجة تكتبها؟ باللهجة العراقية أو المصرية؟ ثم في مصر هناك لهجة اسكندرانية وصعيدية وقاهرية وكذا، وفي الهند هناك لهجات، في الأردن، هنا في الإمارات في رأس الخيمة لهجة، هناك فروق بسيطة ولكن هناك فروق. فأنت أي لهجة تعتمدها لإعداد الوثائق الرسمية، فالوثيقة الرسمية لابد أن تكون بلغة رسمية. فالأمم المتحدة على هذا الأساس مثلا نظرا لعدم استخدامها من قبل الوفود العرب وهذا اقترحت هذا، ولكن الاقتراح رفض طبعا، وتحمس بعض العرب للموضوع وبدأوا يصرون أن العرب يجب أن يتكلموا اللغة العربية. فأعتقد معظمهم من ذلك الحين، هذا الاقتراح كان قبل 10 سنين، وأنا أتابع بجد هذا الموضوع. في الآونة الأخيرة أسمع أن معظم العرب يتكلمون العربية في الأمم المتحدة. تفضلوا، أي سؤال آخر؟ نعم زبير. السلام عليكم يا أستاذي. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. من معي؟ أنا لدي سؤال واحد بسيط جدا. كيف كانت مسيرتك في اللغة العربية؟ نعم؟ كيف كانت مسيرتك في اللغة العربية؟ أي أنك هندي ومع ذلك تتكلم اللغة العربية بشكل طلق جدا. ومع ذلك نعم. أنا قد شاهدت بعض اللقاءات أجريتها مع قناة العربية وغيرها من القنوات، وهم يستغربون من تكلمك باللغة العربية بشكل طلق. فهل لا تبين لنا موجزا كيف كانت مسيرتك في اللغة العربية؟ والله أنا أستغرب استغرابهم هذا، أنا أستغرب هذا الاستغراب، واستغرابهم هو الغريب وهم العرب يجب. ولكن أيضا أشكرهم على أنهم اهتموا بالموضوع وأشادوا وشجعوني على هذا الكفاح ودعموني إعلاميا وأيضا، فأشكرهم على ذلك. ولكن لا غرابة فيه، أي شيء أنت كما تعلمت قيادة السيارة وتعلمت أي شيء، أنا تعلمت اللغة العربية بنفس الدوافع وبنفس العوامل النفسية تعمل في جعلك. جعلت اللغة العربية إتقانها هدفا من الأهداف الأسمى أو السامية عندي، وكرست لها الجهد المطلوب وتفانيت فيها لفترة من الزمن حوالي 5 سنوات. وتحدثت عن هذه المسيرة والرحلة في عدة لقاءات، منها هناك فيلم وثائقي أنتجته قناة أبو ظبي وهو موجود على اليوتيوب باسمه بالعربي، اسمه بالعربي. فكانت الحلقة الأولى حوالي 25 دقيقة كلها وثائقية عن حياتي وعن مسيرتي أو رحلتي مع اللغة العربية، ويمكنك الاطلاع عليها. فيها تحدثت، وهناك حوار أيضا أجريت وتحدثت فيها ما هي الممارسات التي كنت أو التمارين التي كنت أقوم بها لإتقان اللغة بنفسي، وأيضا أطبقها في مدرستي الليلية التي أنشأتها لتعليم الشباب اللغة العربية عن طريق القرآن الكريم. فإن شاء الله سأرسل للأخ زبير هذا الحوار المطبوع في جريدة إلكترونية لندنية في لندن، عربيك وركشوب، الورشة العربية، وفيها أعطيت خطوات عملية تستطيعون أن تطبقوها داخل الصفوف مع أنفسكم ومع طلابكم إن شاء الله. سأرسل هذا. نعم.
لو سمحت أستاذ أرسل الرابط في الشات بوكس إذا كان ممكن يعني. في شات بوكس الصندوق الدردشة يعني. نعم. فسأحاول والله، هو حاليا لأن هذا جديد بالنسبة لي، ولكن هل يستطيع زبير؟ تستطيع أنت؟ أنا أرسلت لك الأخ زبير، تسمعني؟ أيوة، شارك الرابط يعني، صاحب الرابط بكل هناك رابط وهناك هذا الحوار، يعني أنا لاحظت أني أرسلت له. إن شاء الله هو يعمم عليكم ويعمم على هذا. نعم زبير؟ نعم. ألا تسمعني؟ نعم أسمعك يا أستاذي. فهذه الروابط هل يمكنك أن تشاتر؟ نعم. فالرجاء، أنا لا أدخر هذه الأشياء، لا بأس به، لكن يصعب علي تختفي هذا، إنما أحاول فيختفي. لحظة، دعوني أحاول. هل وجدته؟ وإلى أن أجد سأحاول إلى أن أجد. ممكن تسألوا أي سؤال آخر؟ آخرا بالنسبة اللغة العامية بعد لو سمحت أستاذ، أنا قرأت يعني بعض البحوث اللي تقول الظواهر اللي أنت تجد في اللغة العامية حاليا كانت موجودة حتى في اللغة، يعني في اللغة القديمة، يعني الظاهرة مثل كشكشة وعنعنة وحتى تحويل حرف جاء إلى ياء كانت موجودة حتى يعني في العصر القديم. هل هذا صحيح؟ نعم صحيح. وأيضا عندما تتابع مثلا لي نقاشات مع الخبراء حول هذا الموضوع على تويتر، وهذا سميته حرب تويتر. أنا كل من يأتي بهذا الكلام، هناك كشكشة وهناك نعنة وهناك كذا، فأقول هذه الظاهرة موجودة مثلا في اللغات الأخرى، كل اللغات بلا استثناء. أنا أعيد وأكرر، أي ظاهرة يتدرعون أو يتدرعون بها لتبرير اللهجات، أقول هي موجودة في أي لغة أخرى. وأنا شخصيا أعطي عشرات الأمثلة للأردن. أستطيع أن أقول مثلا هناك ظاهرة لغوية في حيدرباد هي من من المناطق التي ازدهرت فيها لغة الأردن، ولكن لهجة تسمى دكنية أو دكنية، وفيها يحولون القاف إلى خاء، الخاء. فمثلا القرآن يقولون قرآن، ولكن هم يكتبون قرآن. طيب، فالآن هذه الظاهرة هل أسميها ظاهرة الخلخلة مثلا بلغة الأردن؟ حتى لو سميتها وأقول أن أهل الجنوب وأهل حيدرباد يقولون كذا، لا ضير فيه. مع ذلك هم عندما يكتبون لغة الأردن بالشعر أو شيء، يلتزمون بقواعدها الأساسية بالبنيوية العاردية وبعباراتها الفصيحة، أيضا بمفرداتها وتراكيبها. وهناك في أوتر براديش تجد أيضا عديدين مثلا هم يتكلمون ما يسمى أوربي، هي فيها أردو خليطة بالهندية وبكثير من اللهجات، فهذه تنطق ويسمى عندنا بولي، إنها بولي وليست لغة أدبية أو لغة كتابية. فليكن هكذا في اللغة العربية، إنها هذه الكسكسة أو العنعنة والطمطمانية وما إلى ذلك. ألو؟ نعم نسمعك. نعم،
فهذه الظواهر ظواهر لغوية طبيعية، أنا معكم ومعهم. مع ذلك ماذا حصل في اللغات الأخرى؟ في اللغات الأخرى لا يوجد أحد مثلا هو زعم أن هذه يمكن إحلالها محل العاميات، محل الفصحى. لا، هم تمسكوا بالفصحى. باللغة الإنجليزية في لندن وحدها هناك 50 لهجة في لندن فقط. أنا عايشت البريطانيين واشتغلت معهم، فهم يقولون هناك 50 لهجة فقط في لندن. ولكن عندما يدرس مدرس اللغة الإنجليزية ولا يدرس سلانكس، يسمونه سلانكس أو كلوكيال تانج، فهو لا يكتب ولا أثناء هو يدرس شكسبير، هو يدرس هيمينغواي، هو يدرس أي أديب آخر. فهناك هو لا يخلط، هناك يلتزم بالنص الفصيح ويشرحها باللغة السليمة والأدبية الفصيحة، ويخطئ الطالب لا أي خطأ في هذا في تركيب الجمل. هذا ما أريد أن يحصل مع اللغة العربية دون تهاون في مفرداتها وتراكيبها من الفصحى وما. فهذا لي على لو تابعتم حسابي على تويتر وهو باسم أبو صالح أنيس لقمان أو أسل ندوي، فتجدون فيها أيضا ردود على هؤلاء الطمطمانية والكشكشة والعنعنة وما إلى ذلك. هذا كلها كلام سليم، أنا لا أنكر وجودها. أنا ذكرت في البداية وأشرت إلى كلام ابن خلدون، هناك لهجات القبائل، وأيضا البعض يعد اللهجات من ضمن القراءات ال10. هذه قضايا نوقشت وتتطلب نقاشا آخر، ولكن أقول مهما كانت ظواهر لغوية عديدة، هناك لغة رسمية فصحى يلتزم بها المثقفون في لغات العالم كلها. يجب على العرب وعلى محبي اللغة العربية والغيورين عليها أن يلتزموا بها ولا يخلطوها بالعامية ولا يتهاونوا فيها فيما يتعلق بالتعليم، بالثقافة، بالإعلام، بالخطابات الرسمية، بالتثقيف العام، تثقيف الجمهور. عندما يخاطبون الجمهور فيقرب اللغة إلى أفهامهم، ولكن يلتزموا بالعبارة الفصيحة. لا يقول مثلا يخاطب العامية ازيك وهذا، يقول كيف حالكم، لا مشكلة فيها، يفهم العامية كيف حالك بدلا من ازيك، يقول كيف حالك. ربما يستعذب العامي بفصاحة المثقف ويجاريه بدلا من أن يجاري المثقف العامية فيتدهور مستوى اللغة الفصحى إلى مستوى العامية والسوق. فهذه في الظاهرة في العالم العربي مختلفة تماما عن أما يقال من الظواهر اللغوية من اللهجات في أي لغة كانت، سواء بالعربية أو بالإنجليزية والأردو وأي لغة أخرى في العالم. نعم. أنا أرسلت رابط الفيلم الوثائقي ويمكنكم الاطلاع عليه في صندوق الدردشة. موجود الآن الرابط للفيلم الوثائقي الذي ذكرته، وهناك روابط أخرى ممكن حصلت عليها سارة كيف أنشره. طيب، أي سؤال آخر الآن أم انتهينا؟ أظن قد انتهينا يا أستاذنا. تفضل، الأمر إليكم. نعم. أنا أستطيع أن أواصل وأستطيع أن أقف وأنتهي وأسلم عليكم، وأتمنى لكم التوفيق، وأشكركم على هذه الدعوة الكريمة وعلى هذه الاستضافة الطيبة. وأرحب نائب رئيس قسم اللغة العربية لتقديم الشكر عبد الرؤوف، فليتفضل. أهلا وسهلا. ربما يكون هناك بعض المشاكل معه. وقبل كل شيء أقدم جزيل الشكر والسلام والتوفيق لأستاذنا المبجل أبو صالح
أنيس لقمان لقبول دعوتنا واستضافتنا إلى هذه الندوة الافتراضية حول الصراع بين الأعامية والفصحى في الدول العربية. وأشكركم شكرا جزيلا من سويداء قلوبنا ومن جهة قسم اللغة العربية التابع لكلية اللغات والآداب بجامعة دار الهدى الإسلامية في كيرلا. شكرا لكم جزيلا. شكرا. أهلا وسهلا، وشكري موصول لكم، ودعواتي لكم بدوام التوفيق، ويسعدني أن أراكم تتكلمون اللغة العربية وتكتبونها أحسن مني وأحسن من كل من أنتم معجبون به. فإن شاء الله من جد وجد ومن سار على الدرب وصل، والله الموفق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام أستاذ، الله يعطيك ألف عافية. شكرا جزيلا، أحسنتم، استفدت كثير من كلامكم الممتع جدا وممتلئة من معلومات يعني قيمة جدا. شكرا، أحسنت، جزاكم الله. حياكم الله. لو سمحت يا منظمو البرنامج لا تلغوا يعني الشات بعد، لأن أنا بس أريد أن أنسخ الروابط موجودة في الدرج. تمام، شكرا. نعم، سنرسل إليكم إن شاء الله.